بسم الله الرحمن الرحيم। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। المتعلم بالصف السادس من العربي فليلقي خطبته على الموضوع المحدد العلماء هم أساس الأمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فرئيس الحفل الموقر وهو أيضا مدير هذه الجامعة، وحضرات الحكم وأساتذتي الأجلة وزملائي الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن أتكلم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع العلماء هم أساس الأمة. إخواني البررة، هذا من المعلوم لديكم أن بلادنا للهند كانت منبعا للوثنية البغضاء الفحشاء. إنها كانت أكبر مركز للوهميات والخرافات. أهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرافتها، عن الإنسانية وكرامتها، عن الإنسانية وخصائصها. إنها تعيش عيشا جاهليا، عيشا أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية، حتى جاء البطل الإسلامي الجليل محمد بن القاسم فنادى أول مرة في دياجين الكفر والشرك كلمة لا إله إلا الله، ورفرف راية الإيمان. ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد العريقة في الزيغ والضلال، وتدوق شأنهم شرقا وغربا، شمالا وجنوبا، حتى آلت الحكومة الإسلامية في أسرة مغل التي تولت إلى مدة مديدة، لكن ملوكها الآخرين تغفلوا وتعيشوا، تقاتلوا وتخالفوا، أعرضوا عن الفرائض الأساسية، أعرضوا عن التضحيات الجبارة الضخمة. إخواني الأفاضل، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الإنجليز كان منتظرا للفرصة، منتظرا للهجوم على البلاد، فهذا كانت له فرصة ثمينة، فتسرب داخل البلاد رويدا حتى تم له النفوذ في طول البلاد وعرضها، فما لبث إلا تحكم وتسيطر على هذه الحكومة الهندية، وعزل الملك المسلم بهادر شاه ظفر ونفاه إلى رنكون، وقتل أبناءه في أبشع شكل وأفظعه. تسيطر ظالما جابرا، تسيطر منتقما للإسلام والمسلمين، وضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلا وسفكهم سفكا، فكانت المعيشة ضيقا ضنكا. إخواني الأكارم، في هذه الأحوال البئيسة الضيقة خرج الرجال الغيورون والأبطال المسلمون والعلماء الربانيون والشبان المسلمون الأوفياء، يتجمل بذكرياتهم وتضحياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجائر من الإنجليز ونفخوا ضدها روح الجهاد والقتال. إنهم تحملوا المشاكل الشاقة، تحملوا القتل والضرب، تحملوا العذاب والنكال،
تحملوا الحرث والنفي. إن العلماء والأبطال المجاهدين الذين أرخوا تاريخا عظيما للتضحيات الهائلة أدوا دورا فعالا من إشعال الحرب في ميدان الشام وإقامة الحركة من المنديل الحريري. إنهم ثبتوا ثبوت الجبال الراسيات حتى فر الإنجليز رافعا ذنبه خائبا إلى وطنه الأصيل. إخواني الأعزة، لكن من الأسف الشديد أن الإسلام والعلماء هم المتهمون اليوم، فهم غدارون وهم خداعون وهم إرهابيون. بل الطائفات الهندوسية الشريرة ترقم تاريخا منسوخا مشوها حول حركة التحرير لكي لا يدعي المسلمون أن نصيبهم أيضا في حركة التحرير ويحرموا من حقوق الوطن بسهولة ويسر. فيا إخواني، يجب علينا أن نشعر بدسائس أعدائنا ونجيبهم جوابا مسكتا مفحما فلا يكونوا ناجحين في غرضهم المشؤوم. وندعو الله أن يحفظنا من شرور الحاسدين ومكر الماكرين. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.